Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. مرحبا شباب الكل، مرحبا بكم في لايف جديد. انا شباب مش مشترك، اشترك، فعلوا لنا الجرس، نوصلوا 200 مشترك اليوم ان شاء الله. واو ده البدري. بينك طالع، معروفة بينكي. كيا كونيكسيون. يلا شباب مش مشترك، اشترك، فعل لنا الجرس، واللي يحب يجي يلعب معنا في اللايف خلي الايدي متاعك. Chegou a hora, solta o som. ليه تعالوا ده البدر ده. Chegou a hora, solta o som. تجي اللايف تعالى بتجي. Chegou a hora, solta o som. يلا مش مشترك، اشترك، فعل لنا الجرس، ورحبا بالناس الكل. اي شخص يحب يلعب يخلي الايدي تبعه. يا جوني فاش نلعب بالله ده شو في ماينكرافت.
البدري نكمل طرح ما دامك حليتي. يا حل. يلا شباب، مش مشترك يشترك ويفعل لنا الجرس وانشرونا كالبث. هنوصلوا 200 مشترك اليوم، يخفي على 141 مشترك. الله يخليكم شباب. ميرسي ميرسي. بارتاج بارتاج، الناس كل بارتاج. احلى جامبل واحلى موديراتور فيك. دعم القناة يا شباب. يا صديقي لان نلقى دعم الراحل تدعمك. وحشيش بارتاج اللايف. حشيش حشيشة بارتاج اللايف. بارتاج احلى حشيش واحلى جامبل واحلى متابعين. شخص بيشاركنا بالبث، شكرا لي. ارحموا والديكم الكل. الليلة لازم نسكروا 200 مشترك. لازم 200 مشترك قبل لا نسكروا البث. البينك طالع 600 400. بينك مش بتاع بوكس برجولي. صح بابا صح. يلا يلا شباب، مش مشترك يشترك يفعل لنا الجرس. يلا يلا يلا. 5 كيلات لعيون المتابعين. من تونس أنا من تونس. هيك عربية فصحى بشغم ونسكن. خاطر لغتنا التوانسة صعيبة. يلا المش مشترك يشترك. أنا من الجزائر، تشرف بيك وبهلا مرحبا بأهل الجزائر، جميع الدول العربية. اشتركوا في القناة وانشروا لنا البث عشان يوصل لأخواتنا في الجزائر. وشكرا. يلا الولاد، ماكس لايك ماكس بارتاج، يرحم والديكم الفوق. يلا يلا. يقدر سنة من أبوني إخواتي قدام. الناس في 145. يلا يلا شباب، ماكس لايك ماكس بارتاج. وصلوا 200 مشترك الليلة.
مشكون في غير فوق. زي كده وصلنا. اي شباب هذي. يلا شباب، ماكس لايك ماكس بارتاج شباب. يلا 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 شباب، يلا يلا. يجي ود البدر يجي. شنو يا برحسن؟ يلا يلا شباب، ماكس لايك ماكس بارتاج. وصلوا 200 مشترك. نعمل لكم روم. يلا يلا. مديرتير كل مرة عملونا طلع ولا بونين. يلا يلا يلا، ماكس لايك ماكس بارتاج. 200 مشترك فما روم. روم عالجو يا قنبر، روم عالجو. زي المشتوى صاحب اليوم. وصل 2000 3000 وحدة ولا فما تزايد يوم. يلا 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 يلا. أحلى شباب، أنا متابعين. يلا يلا، ماكس لايك ماكس بارتاج. أحلى قنبر فيك يا دني. يلا شباب، ماكس لايك ماكس بارتاج، يرحم والديكم الفوق. وصلوا 200 مشترك. نعملوا نعمل لكم عرض الحساب. نحط سكوبار سريع مخليتش معاكم. كارثية تمشي وتطيح خطر من كونيكسيون. قوي في الكاليتي باش ماش نجم نلعب يعني. جينا نلعب بينك 400. ريحته بابا ولادي من الريحة الفوحة.
يلا شباب يلا شباب، ماكس لايك ماكس بارتاج يلا. كما قلت لكم مش قوي في الكاليتي، ماش باش نجم نلعب. ديجا نلعب بينك 400 باش نضاعف في الكاليتي، باش نجيكم كاليتي زبالة معناها خطأ اوتو يعني. انا كتولي كاليتي معناها كي تقوى شوي كونيكسيون تطلع شوي كاليتي. ثانية يا جنبول. يا طه سلام سلام. شنو الابليكاسيون نستعمل فيها جنب؟ السنة من ابونين ولاد يديه يديه. صناش 150. صناش 150 يا الولاد. اللي يحب يتواصل معي في اي موضوع انا انتي الانستغرام بتاعي نفس الابليكاسيون نستعمل فيها اني يا قنبل. انا تخرجني ان شات جوي بها. نحكوا بريفين بعد نشوفوا لك مني. شوفونا يداش من ابونيش. اول اشتراك تشكر يا صديقي، تشكر على الاشتراك. يضربه ها. يا بالحسن يا صديقي، يا صديقي بالحسن. وانا جيت قاعد في الابوني وانت عندك ابوني اكثر مني. يلا يلا الولاد، يلا الولاد بارتاجونا كل لايف. صاحبي كان عندك كونت للبيع من ابونين كنت نتيني يعني على الانستغرام. يمدولك الولاد، يمدولك موديراتور كنت تكفيني على الانستغرام. كان فما حاجة نبيعولك يعني مش بيع انت طول صيف شوي. جيت نطلع مع بعضنا نمشي معاك. جيت ادخل الكاك ما يشاور لي صاحبي نجم نعمل بيب الراحي ولا ليه مش داخل الكاك. بارتاجونا كان لايف ولاد، بارتاجونا كان لايف فيسبوك في اي بلاصة. انستغرام سناب شات اي بلاصة. برا برا حط لي تاع الشين فيديو تاع علي عمر وعملوهم الكل. يلا يلا شباب المش مشترك يشترك وفعلينك الجرس
بص لو 200 مشترك ولا قدس. ابعت لي دي. ضرب عود البدري، ضرب صاحبه. يلا شباب يلا، مش مشترك اشترك مشان هيك الجرس. فنوصل 200 مشترك. يلا. يا طه عشان جديدة، إذا تبدأ عبيد تتفرج 7000 من أول النهار. هو يعجبك اللايف تبي تبقى تتفرج ابقى مرحبا. ما عجبكش اللايف تبي تشوف لايف آخر تتفرج فيه، ربي معاك. يا مواب سيدي. مالك أوي صاحبي يا كمان. يلا شباب يلا، مش مشترك اشترك فعلينا كجرس. يلا شباب يلا. قالوا لنا كلبات باش تكبر اشياء نفيسة، ولا فما كادوات ولا فما توي هذاي مباشر رومان.
يلا شباب، يلا اشتركوا بالقناة، وعلونا جرس. أي شخص يحب يلعب معانا في اللايف يحط الإيدي متاعه في الكومنتات. بعد كل جيم نختار لواحد ونزوز نبعتلهم. بس تاريخ ويا علي عمر شبيك اللي يشتريهم أصل أبوني أجي يصرف 300 دولار في فيديو عادي شبيك. تجونا كل لايف قنول علي عمر بتاش. يلا شباب اللي مش مشترك يشترك ويفعل لنا الجرس. وصلنا من أبونية تو 43 نفس الحكاية. ارتجونا كل لايف على الولاد برتاج. وان تطلع الشام فيسا وان تربحوا وانتم بخير، واللي ثم كدوات واللي فهم كل شيء. الجامعة نشطابين برشا معناها. قلبي اللي على 200 مشترك وصل يعني 143 معناها مش حكاية صعيبة برشا. 3 ولا 4 بينكم يبارتاجوا اللايف في زوز 3 جروبات نوصلوا ديريكت. قالك سادي من زويتة. جالكسات دي من زويت يعني جالكسات ويلاقي هذا حليلك ترى باش نختربون آخر القريب. والله رسمانها 3 4 منكم يبارتاجوا اللايف في زوز 3 جروبات هيك هي الحكاية. كان وصلوا 500 مش 200. سلام نان. عادي صاحبي يعني. داز اللعبة بالايفون. با يوسف. يلا شباب مش مشترك يشترك. خلينا جرس خلصوا 200 مشترك. كان نعملوا روم تشبحوا رواحكم في اللايف. يلا شباب يلا. أربعة من الناس بارتاجوا اللايف في جروب ولا جروبات ماسنجر ولا جروبات فيسبوك. الروم صعب كي نوصلوا 200 مشترك 200 أبوني.
والبس صاحبي نوصلوا 200 ابوني فمارو. عاونونا بك الابوني، هكا اللايك هكا البارتاج، نصهم فيسا فيسا، نعملو فيسا رومات. يرادكم وراها اللايف برزو ثلاثة أربعة من الناس منكم يمشوا الكاميرا يقعدوا يسباموا الأيام تاع الشين، يقولوا يدعم تمشوا غادي تسباموا غادي ثلاثة أربعة من الناس يقولوا أدعم الشين هذا أدعم الشين، يدخلوا يتفرجوا على اللايف فعلا نصه 10,000 مش راني خرج من كومورة. تعيشوا خي تعيش يرحم والدين. برو سباموا الشين اللايف متاع سباموا غادي يقولوا له أدعم معناته وهو يدخل يتفرج ويبعث لي هدية. هو يقول لي إن ديمو أنا بعثك ممكن ألعب معه. حطوا الاي دي متاعكم الولاد تعالوا نكمل الجيم وانا بعثلكم. حطوا الاي دي جيس اشتركوا في القناة وكذا. حطوا الاي دي ممكن تلعب معي. ضاع الاي دي متابعك راح ارسلك. يلا اشتركونا في القناة. كنا نوب صديقي كنا بدأنا نوب وتعلمنا مفيش ولا مشكل. وانشروا لنا البث شباب، انشروا لنا البث في كل مواقع التواصل الاجتماعي. حطونا الاي دي بتاعكم الولاد ولا بعت لي هدية ننشر قناة فيسبوك. صديقي كان فما شكون مش نعطيه هدايا راه المودراتور كي هو اللي عندي ديامون باش نفرح بيهم، هذا معروف. وهديك انا من الرومات للمشتركين. اوكي يا حبيبي اوكي. نجيب الاي دي تبعك وضعها في التعليقات. كفاية جنبه عمل توا روم. هذيك نوصلوا 200 مشترك صح باش نعملوا روم. زادوا جيس 50 مشترك معنا.
صح بدري صح. يلا يا الولاد حطوا لنا اليدي متاعكم ونمشي نعطيكم. والقاسم خوي اشترك في القناة وحط اليدي متاعك وينشر البث، حط اليدي متاعك ومرحبا بيك. 5 2 4 2 7 5 6 3 8. مستر عماد قال لك تي صغير وصلت لك من بعيد. وليجان قال لك تي 6 7 6 7 9 2 5 8. وليجان صاحبي صغير وصلت لك. أو اسمي والعبود وتبي. لا طه شنو وليدي هاي 4 9 4 2 يا دي تو فيك. يلا الشباب المشترك اشترك فعلنا الجرس. يا لمين يزي بالاسماء يا لمين يا لمين يزي بالاسماء. يلا الولاد اشتركونا في القناة فعلونا الجرس. خلصنا 200 مشترك نعمل شوي رومات. بالقاسم وخي لحظة برك. لحظة الولاد نكمل الجيم ونبعثولكم. وبالنسبة للعباد اللي بعثت كي يقبلوا يبعثوا لي مساج في الجيم ولا على الانستغرام تو سباموا لكم موديراتور ونحكي وغادي. قول لي راني جاي من لايف. تو الجيم اللي بعده تقدروا تلعبوا معنا. يلا يلا شباب مشترك في القناة اشترك فعلنا الجرس. ويفي يا قبل ويفي وحاط كاليتي يوتيوب باش تنجم تختم. ان شاء الله الجمعة الجاية نولي بالتروجي. يلا يلا شباب مشترك اشترك فعلنا الجرس. الولاد كي نوصل 150 مشترك قولولي. مرة عملونا طلع كانت تبعث لي دي غلطة يا طه. ناقصة لي دي تبعث بها. يلا يلا شباب مشترك في القناة اشترك فعلنا الجرس. هنوصل 150 مشترك. تك تك 150 اي. شنو يا ولد البدري بارك مع بعضه. يلا شباب يلا اشتركونا في القناة وفعلونا الجرس. واي شخص مش يلعب معانا معناه
يبعث اللي لاصحابه يقول لهم راني باش نلعب في لايف وكل يزيد فوق. وصلنا 149 مشترك. شكرا اصحابي، شكرا اصدقائي، شكرا يا احلى متابعين. يلا يلا شباب، مشترك اشترك وفعل انك جرس. ياسين تلعب معي صح؟ ما تلعبي. يلا شباب المشترك يشترك فعل انك جرس. ماشي عندي غير. يلا يلا شباب كيلاتي هذا تضيع وكاك. لايك وسبسكرايب. يلا شباب يلا اشتركوا في القناة وفعلوا لك الجرس. يلا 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 شباب يلا مشترك اشترك فعلوا لك الجرس. خلنا نوصلوا 200 مشترك في اقرب وقت. كنا نعمل شوية رومات. احتراف احتراف ثم احتراف. يلا يلا شباب يلا. اللي مش مشترك يشترك فعل لنا الجرس. نوصلوا 200 مشترك. واحلى متابعين واحلى مشتركين واحلى موديراتور فيك يا شين. يلا يلا يلا. اي شخص نلقاه متفاعل معنا ويبارتاجي في اللايف باش يكون موديراتور. مرحبا بي في عائلة الوسي بي. يلا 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 الولاد يلا. قداش صرنا من ابونيته؟ صرناش 150. قداش مشترك الولاد؟ قداش مشترك؟ يلا شباب مشترك واحد سكروا 150 ين. يلا يلا. مراقل يا طه وصل صاحبي. مراقل هذي كاميرا تروح نبعث لك مراقل. وصلنا 150 صحيح. ما زلنا. يلا يلا شباب يلا يلا يلا. اشترك اشترك فعل انك الجرس. والله لا سايب حكاية 150 والله واحد ما زادش. يعني نكملوا اللايف ان شاء الله نسكروا 200 مشترك. اشترك 8 9 على 10 نقصوا. كير لقينا فما تفاعل وفما جو فما اشتراكات. انا قاعدين للصباح فماش دعم فهم شي. 10 ماكس نقص. ودي بدري هيك تضرب.
يلا يلا شباب، يلا يلا مشترك اشترك فعلوا لنا الجرس، نص 200 مشترك في أقرب وقت. صح ود البدري صح. يلا يلا شباب، يلا يلا مشترك اشترك فعلوا لنا الجرس. في شخص يحب يلعب معنا يحط الايدي متاعه في الكومنتات. شوي بشوي الكواليتي متاع اللايف تتحسن، الصوت متاع اللايف يتحسن، كل شي يتحسن. اخرج اخرج كل هاد اخرج. اه كيفاش راني راقع بالثلج راه. صح يا بابا صح. كيفاش راقع بالثلج وزني بالكهرباء. يلا شباب يلا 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 مشترك اشترك فعلنا كجرس. محفظة روعة. محفظتي انا ولا تبع ود البدري. صح يا بابا. يلا الولاد يلا مشترك اشترك. زاد مشترك واحد، مشترك واحد ونوصلوا 150 مشترك. يلا الولاد. احلى متابعين واحلى ناس واحلى 150 اخ واخت. شكرا الولاد شكرا شكرا. صح يا ود البدري صح يا بابا صح. يلا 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 يلا. كفو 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 بابا كفو. اسطورة ولد البدري اسطورة. اشترك بقناتي وراح ابعت لك هدية. هنجي نشترك هني طبعت لي هدية. ايش عندكم هنا يا حاج. يلا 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 شباب يلا وصلنا 150 نوصل 200 يلا. يلا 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 ديما الكونتاري مركي الولد يلا. اي شخص بده يلعب يحط الكونتير، يحط الاي دي تبعه. جلاد اكيد جلاد. يي وصلنا 150 اما احنا في 200 الرومات. يا زاد كراو في 200 صاحبي الرومات. يا غيث بارتاج صاحبي اللايف. حط لي دي متاعك هاكا ماني طالب مانيش طالب حاجة مستحيلة معك.
يلا يلا شباب مشترك يشترك فعلنا الجرس. عبد السواق يا نو يا برو انت. الولاد عادي اللي يقول نوب خلوه ماش تصفورة كمونتير في بلوتوث. يا غيث كيفاش يديك وقت في حرف. متجيش يدي فيها حرف. فنش بابا فنش. صح يا راجل صح يا بابا صح. يلا يلا شباب مشترك يشترك فعلنا الجرس وتشوفوا الأسطورة ولد البدري. هاي اللي قاعد بتسرش. صح يا بابا صح. جي بابا جي. يلا مش مشترك يشترك فعلنا الجرس. 12 كيلو باين 12 كيلو. يلا المشترك يشترك فعلنا الجرس. يا شباب ضعوا الاي دي تبعكم. ضعوا الاي دي مش نرسلكم. حطوا الاي دي. يلا شباب اي شخص يرسل لي راح العب معه. يلا بليز. يا جيفارا ولا شكون. جيفارا كانك تسمع فيه في اللايف بليز. هاي ولد البدر يرجع. يلا شباب مش مشترك يشترك فعلنا الجرس. شوفونا شكون اخر يرابع. الولاد راكم كي تبعثولي راه ما نجمش نشبح يعني. يلا شباب مش مشترك يشترك فعلنا الجرس. الجيم هذه نلعبه مع جيبورد. الجيم الجاي نلعبه مع زوز اخرين. يا طه والله لما نبعث لك والله جيست كملنا الطراح. اللي مش مشترك يشترك فعلنا الجرس. شنو هي؟ يلا الناس كل لايك سبسكرايب. يلا يا شباب يلا مش مشترك يشترك فعلنا الجرس.
زيرو 50 مشترك ونعمل رومات. يعني كل مرة باش نلعب مع واحد من المشتركين. يلا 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 يلا. دي لاج غادي. هذا البدري كان يتفرج على اللايف راني منه باش نهبط لاج غادي. يلا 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 شباب يلا مش مشترك يشترك فعلينك الجرس. اللايف هذا باش يكون معانا ولد البدري وكل مرة نضيفو زوز من المشتركين يا معناها. يلا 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 مش مشترك يشترك فعلينك الجرس. أحلى متابعين. اليوم لازمنا نسلو. يا صديقي يا صديقي إن شاء الله نلقى دعم للشيان بتاعي. جرام مويت. يلا يلا شباب مشترك يشترك فعلينك الجرس. 200 مشترك. جنبه صاحبي كان عاوز يكتب دعم مرة أخرى في بالي تعرف شنو تعمل. يلا يلا مش مشترك اشترك فعلينك الجرس. اشترك في القناة وبعد كده ربي يموت وكا. اشترك في القناة وانشر البث. نشوفك متفاعل تجيك صاحبي الموت. مش كما زي الموت خاطر ديجا الولاد اللي عنا في المود جاهم به يرحم وزيهم الناس الكل. يلا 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 مش مشترك اشترك فعلينك الجرس الولاد. هذي قلت لك يا سمح تكون متفاعل وجوك باك توجيك موت. يلا يلا مش مشترك اشترك فعلينك الجرس. يا مين كي نكمل الجيم نضع الاي دي تبعك. راح ارسلك مباشر. انا ما مسحتك عندما ترسل المسج العديد من المرات اليوتيوب يمسح المسج تبعك. جنبه نستنى صاحبي يكمل يعني ترى ادخل العب معاه. يلا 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 بارتاجونا كاللايف. بارتاجونا كاللايف لايف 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 لايف. لايك وشير وسبسكرايب. شكرا نوصل 200 مشترك. عليكم رومات. معنا الأسطورة من أساطير المشتركين كيفورا. طامونا اليد متاعكم باش نختاروا منهم زوز نبعثوا لهم يدخلوا يلعبوا معنا طرح جديد.
يلا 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 شباب يلا، المش مشترك يشترك، فعل انك جرس، مش اي لايف يدخل معنا ويجي. لايف اليوم ما فيش ديامون، لايف غدوة ينجم يكون في توزيع هدايا متعرفش. يلا شباب يلا اشتركوا في القناة، فعلونا الجرس، وشكرا. فايتي ميرسي ميرسي، ثانك يو ود البدري، ثانك يو. سلام عامر، سلام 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 سلام. يلا شباب المشترك يشترك ويفعل لنا الجرس، نوصل 200 مشترك نعمل رو المتابعين، ونكون اني نلعب فيها مع اي شخص يقتلني، تكون الكاميرا عليه هو معناها لا روم كامل. يلا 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 شباب. سوريا شلون تشحن بسوريا؟ صديقي لازم يكون عندك حساب جوجل بلاي امريكي او اوروبي، ويكون معك كارت جوجل بلاي امريكية او اوروبية. مراجل طبعا مراجل. فهمت حبيبي كيف تشحن؟ يلا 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 شباب مشترك يشترك في علينا جرس. يلا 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 اشتركونا في القناة، وصلوا 200 مشترك في أسرع وقت. شوف القنطرة. يلا يلا شباب مشترك يشترك في علينا جرس. صح جيبورة صح، أسطورة. يلا يلا يا شباب مشترك يشترك في علينا جرس، يحب أي استفسار أي حكاية يجينا على الانستغرام، يحب يدخل الكلان، يحب يسأل على أي موضوع يجي الانستغرام يسباموه لكم الولاد في التعليقات، يرسل لي مسج ويقول لي تابع اللايف. يلا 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 وصلناش 160 مشترك. قداش عنا من لايك، قداش عنا من اشتراك الولاد؟ وسيم حل لايف.
برا سبام برا سبام برا سبام الأيام متعشين عند وسيم الولاد برا. يلا شباب يلا، مش مشترك اشترك فعلنا الجرس. طيب صاحبي نكمل الدور هذا وانا ابعتلك، وزيد ابعتلي الاي دي متاعك، ابعتلي الاي دي متاعك على الانستغرام. ياسين صاحبي يدخل ياسين. يس وسيم لا. لا لا ما معي فيسبوك، معي بس انستغرام. قاعدين يرتاحوا بيها ماما، فكر ندور وين لحد ما. يلا يلا شباب مشترك اشترك فعلنا الجرس. يا الولاد أصابكم يا الولاد، راه نزلوا كيف يا الولاد يا الولاد. يلا يلا شباب مش مشترك اشترك فعلنا الجرس. هنوصل 200 مشترك جماعة. لا الدنيا ما خلونا عتاكين كافو. لا يا أخي ياسين بعثلك ديجا فيت من بكري. يلا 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 شباب يلا. اللي مش مشترك يشترك فعلنا الجرس. يلا يلا شباب يلا. ابونا قداش من ابوني وصلنا شو. زهرة ضاع الاي دي تبعك واشتركي في القناة، وراح ارسل لك عندما اخلص الجيم. يلا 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 اشتركونا بالقناة تحت اشتراك اشتراك. في شخص بده يلعب معي الروم عندما نوصل 200 مشترك.
شخص بده يلعب معي بس يشترك بالقناة وينشر لنا البث. يشترك في القناة وينشر لنا البث ويضع الاي دي تبعه في التعليقات. هنا كل الجيم. كفو كفو شباب، كفو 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 كفو. مين مش مشترك يشترك، فات انك جالس. كفو ولد البدري، كفو كيفونا، كفو كفو كفو. ياسين حلي ياسين، هيا الولاد اللي هاك يحط الاي دي متاعنا. ما لعبش معنا طرح هذا، يلعب معنا طرح الجاي ويجيكم بيه. برا ياسين، ابعث برا. مرحبا مرحبا. يلا شباب، يلا مش مشترك يشترك، فعل انك جالس. يلا يلا شباب، يلا مش مشترك يشترك. لحظة لحظة، خلينا نشوف عباد اخرين. جيبوا لي ديات. واحد ثلاثة، واحد ثلاثة ثمانية، سبعة واحد، سبعة تسعة ثمانية. وهذا صغير خلاص، صاحبي جنبه. ثمانية ستة، واحد ثلاثة، اثنين ستة، اثنين، أربعة سبعة. يلا يلا الولاد انشرونك البث، مش مشترك اشترك. يلا يلا مش مشترك اشترك، وفعل انك الجرس. يلا يلا 500 مشترك، بارتاجوا لك اللايف والبلايس كل.
يلا شباب، مشترك اشترك فعلنك الجرس. يلا شباب، يلا مشترك اشترك، فعلنك الجرس. يلا يلا شباب، يلا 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 يلا، شركاتكم. انا بدي شنو؟ جميعكم راح تشتركوا في الروم حبيبي جس، بس نوصل 200 مشترك. وصلوا 200 مشترك، صعب تدخلوا كلكم في روم، شاركوا كلكم في روم، تطلعوا كلكم بالبث. قداش وصلنا من لايك، قداش من مشترك تو؟ المديراتير ياسين عك لبس تشالاو الدنيا حايسة. تشكر يا احمد يا حبيبي، تشكر تشكر. منشر البث، ارسل البث لاصدقائك، وقول لهم اللي عندما نوصل 200 مشتركة في روم، وراح يشارك فيها الجميع، وراح يطلع الجميع على البث. وليق الجنب اللي يرحم امك، صح؟
يلا يلا شباب، مازال 7 مشتركين على 160. يلا الولاد يلا شوروا لنا البث. احمد انت ضاع الاي دي تبعك، راح ارسل لك انا عند ما كمل الجاي. هذا الجلاد ولا البدرة تعرفوه؟ هكا الدنيا حايس. خلي شوية على ياسين. يلا شباب ونشوروا لنا البث. 07 مشتركين ونوصل 160، وقعدوا لنا معناها 40. يلا انتم كفوا وقد. يلا شباب يلا. ماشي حبيبي يا احمد ماشي، ضاع الاي دي تبعك. يلا شباب المش مشترك يشترك ويفعلك الجرس. نوصلوا 200 مشترك نعملوا روم. يلا يلا شباب يلا. لما اخلص البث لما اخلص الجيم راح اوريكم الاي دي تبعي. بقدر اوريكم الاي دي وانا بلعب. عاك ولد البدري عاك. طرشق حي من هيك. صح بابا صح. واحد على يمينكم وزوز على يساركم. الله يرحمكم الولاد. صح صح. كفو شباب كفو كفو. يلا المش مشترك يشترك. يا عماد كاركتير بلوس. سين صاحبي خلينا نجيبها بعد اخرين لو بعد اللايف نلعب. بعتلك يا جمر، بعتلي انت صح. معروف.
لحظة شباب نلعب بروم. شباب روم مع أعضاء الكلان تبعي، راح أوريكم الجلد بعدين نرجع نلعب مع المشتركين. لحظة قنبل صاحبي لحظة. هلا شباب، مرحبا بكم. اشترك فعل انك الجرس. مراقل البدري تبع المسلمين بعثلك صح. يا قنبل صاحبي دزوليه لحظة برك. يلا شباب، مش مشترك Chegou a hora. Solta o som. فعل انك الجرس. استنى من ابونيك، دش من لايك الولاد، يلا وانا بدري. يا شباب الروم هذه تبع الكلان، يعني ما بقدر اضيف اي حد. يلا الولاد يلا، رانا تكون سنة في 153. يلا برتاجونا كاللايف خلص له 200 مشترك. سويكم اني روم نضيف فيها اعضاء الكلان تبعي. يا شباب الروم هذه تبع الكلان، وبس. بحاولوا كل خلوني واحد. يلا شباب يلا. شكون انا مع كلانك؟ شكون مع كلاني؟ صديقي انت مو تبع كلاني صديقي. يلا المش مشترك يشترك ويفعل لنا الجرس. اذا بدك تعمل روم مع كلانك لا تعمل بس. صديقي كنت بلعب مع المتابعين، اجاني شخص من الكلان تبعي اللي احنا عاملين روم، اذا بدك تلعب تعال. رحت ولعب ما فيها ولا شيء، وعندما نوصل 200 مشترك راح
أقوم بروم المتابعين. هذا الأسطورة ولد البدري. شو ناس بعناصي كعكعك يا بابا. ياسين زايد صعب شكل على راسي، راه كونيكسيون تعيس. راح ألعب مع الجميع، راح ألعب مع الناس الكل. جيت لما أخلص الروم ضعوا الأي دي تبعكم وراح أرسل لكم. ما فيها ولا شيء ولا شيء ولا شيء. هذا عاد كلها في بلبية هذا في الكلوك. برا الكلوك موت أنا بكري خي. انشروا لنا كل بث، انشروا لنا كل بث، انشروا لنا كل بث. شكون هذا معي يا ولد البدري. كونيكسيون ياسين صاحبي، كونيكسيون. جماعة الجيل يلعبوا ضد بيه. يلا يلا شباب، اشترك اشترك علينا كذا قرص. صح هشام صح. صح بابا صح. يلا شباب مش مشترك اشترك وفعل لنا الجرس. كملوا الروم مع الشباب، ارجو نعم مشتركين. نفسنا من ابوني الوليد قدام. ضعونا لا يدير الولاد، ضعونا لا يدير. حارس لكم جودة مو كويسة من النت صدق. يلا شباب المش مشترك يشترك وفعل لنا الجرس. واحد يتفرج في اللايف. يلا شباب انشروا لنا البث واشتركونا بالقناة. مريق السجيه وصلت الايدي. كمل الروم وانا ابعث لك.
يلا شباب انشرونا البث. يلا شباب يلا مش مشترك يشترك خلينا جزارس يلا. يلا 8 من الناس ونوصلوا 160. يلا نوصلوا 170 يا سيدي، نعملوا روم مش 200، 170. ود البدري يا راجلي. لا شيء. صح ود البدري. يلا الشباب اللي مش مشترك يشارك فعلنا جزارس. موديراتير سباموت من نوصلوا 170 مشترك نعملوا روم، ونوصلوا 200 مشترك نعملوا روم أخرى. يلا الولاد يلا سبام سبام. لا مازالوا 18 مشترك أخرين نعملوا روم. هاي صاحبي يا بلوك انت ما تفهمش. نعم صديقي في روم، بس عندما نوصل 170 مشترك ناقص 18 مشترك ينشرون البث. ننشر البث عشان نجيب 18 مشترك وراح نسويكم روم. يلا يلا نزلوا 17 مشترك من 18. يلا الولاد يلا. انشر البث على الفيسبوك، على تواصل مواقع التواصل الاجتماعي، على اي موقع بدك اياه. يلا يلا بارتاج الولاد، بارتاج ماكس، بارتاج الولاد ماكس بارتاج. لايك لايك ماكس بارتاج ماكس اشتراك. 17 مشترك الولاد، 17 كاو. بلال صاحبي وصلت الهدية متاعك وصلت، واحمد وصلت. جيس بارتاجونك اللايف. بارتاجونك اللايف هكا هو. نوصلوا 200 مشترك، هنوصلوا 70 مشترك فما 170 مشترك فما رو. نوصلوا 200 مشترك فما رو مخر. بلال صاحب بارتاجك اللايف بلال، واعمل ابوني كلامك شعابي. صح يا بابا صح. شكون كل اقول والبس كيلر بقرة. صح كيلر صح. يلا شباب مش مشترك يشترك فعل لنا الجرس. 17 مشترك كهوما. تلقى 7 من الناس يتفرجوا في اللايف. كان كل واحد فيكم يبارتاجي ولا يبعث 3 4 من الناس اليوم تاع اللايف
بارتاجوهم تا نوصلوا بالسهل معناها. يلا الولاد يلا. صح ولد بدري صاحبه صح. يا جنبه السبامي كمان سبامي حشيش سبام. صح كده صح. عندك فيفر برش سكر عليه بالزون وكذا. يا حشيش بدلك يا في هذا 200 170 صح. صح صح. تين ابوني نعملوا رومات المشتركين صعب ندخل نلعبوا فيها يعني جماعة الكلان وسي بي معنا المشتركين. 670 ابوني طبقا 153 معناها كيلو كسعن لايف. يلا يلا شباب يلا اشتراكاتكم يلا. يلا يلا شباب اشتراكاتكم يلا. احتاجونا كاللايف 7 من الناس نوصلوا 160. يلا الولاد يلا. يلا الولاد يلا يلا اشتراكاتكم يلا. الروم بتاع 170 مشترك كل واحد اشترك وبرتاج اللايف مش يدخل فيها يكون معنا في اللايف. يلا شباب يلا مش مشترك اشترك واسرق واسرق
خليها بالكيلر تمام. الولاد قداش أنا من أبوني وقداش من لايك الولاد. يلا شباب يلا شاركونا بالقناة. عبود 2003 مرحبا عبود 2003 مرحبا بيك في القناة. يلا اشتركوا في القناة نوصلوا. ما زالوا 8 مشتركين 7 مشتركين. يلا الولاد يلا 7 مشتركين مازال. يلا الولاد يلا كان 9 من الناس نتفرج. احمد رباحي صاحبي يلا شاركونا كاللايك. ماكس لايك ماكس بارتاج ولاد ماكس لايك ماكس بارتاج. كل المستهلك تايمين. صاحبي بارتاجي انت اللايف معاه من ضرب ابونية مع كل جونا به. شوي بارتاج من عندكم وشوي دعم لولاد نوصل. يلا شباب يلا مشترك اشترك فعلنا جرس. والله ريح هذا طار لك براسك يا بقر. يلا انبياء مسالك وكيل ريال. يلا الولاد ستة شركات 6 شركات نوصل 160. يلا كيل المستهلك. واكل برشا دماج مستهلك. يلا صح كيلر صح. يلا شباب المش مشترك يشترك وفعل لنا الجرس. نوصلوا 170 مشترك. خلينا نعمل لكم رومات. يلا سبامونا الفيديوهات متاعكم الولاد. سبامونا الفيديوهات نجيب شكون يلعب معانا سبام. اي جنبه ابعت جنبه. يلا شباب المش مشترك يشترك ويفعل الجرس. ماكس بارتاج ماكس لايك. يلا احمد عطية ياسين لعبنا مبكر صار نلعب بعد اللايك. بلوس
هاي بلال حل الجيم بلال. 8-2. 3-1. 1-2. 6-3. 6-7. صحيح. وصلتك في بلال. أحمد 1. 4-4. 2-4. 4-8. 8-4. 0. صحيح يا أحمد وصلتك. هاي سيف. 1-6-6. 6 أخرى 1. وانا ولد البدري. وش هاي ادخل ولد البدري ادخل. جنبه لجركتي. يا الولاد متبنوا لي سرا. احضر الولاد الريدو مار الجيم لا. يلا الولاد يلا ماكس لايك ماكس بارتاج يلا. المرة هذي يلعب معنا زوز. الترى الجاي يلعب معنا زوز وخرين. يلا 154 معناها يريم 6 مناش يعملوا ابونين ولا ايه. ياسين صعب ينبعد بعد اللايف يقول لك تو نلعب. هذا خلينا نجيب شوية عباقي. هي جنبه لا بعثة. كم من اللايف حكاية 10 وكان 10 صح. مفماش دعم. كنا نوصلوا 170 ابوني نعملوا رومات. مفماش دعم. نزلوا 16 مشترك. محمد صالح عندي روم. محمد صالح سيبني بليز. مروان صاحبي في اللايف. بليز يا جامبل بليز. يا جامبل بليز. يا ولادي بليز. هذاك ندخل نعبرو. وياب معايا شكون في اللايف صاحبي. يلا الولاد يلا هم 3 من المشتركين يلا. ترى هو نقلب نجيب عبادات اخرين الولاد. ترى هو نقلب.
يا محمد يا محمد، كمل الطرح هذا وتدخل تلعب صح. برتاجينك اللايف. برتاجينك اللايف وابعث الخمس ست من اصحابك، كل مرة ندخل شكون يلعب. الطرح هذا ومعنا جنبل ود البدري، طرح جاي نقلبه نجيبه عباد اخرى. يلا شباب يلا. يلا شباب يلا يلا يلا، شراكاتكم ولايكاتكم معانا في طرح مثل البيئة. يلا مازالوا 5 مشاركين، 5 مشاركين هكا، 5 نوصلوا 160. يلا المش مشترك يشترك وفعل انك جالس الولاد يلا. شوفوا البينك 300 على خاطركم قاعد نلعب معنا. يلا شباب يلا الشركات، اشترك. فعل انك جالس. يلا يلا شباب يلا، شكون مازال مشترك في القناة يلا يلا يشترك. يلا شباب يلا المشترك يشترك، فعل انك جالس. سبامونا الريديات متاعكم في التعليقات، خلص الجاي نضيفكم. جنبه صح. يلا شباب مش مشترك يشترك وفعل انك جالس. حطونا اليدين متاعكم عشان نجم نلعب معاكم نرسل لكم.
كلكم طالب صداقة قبل تروحوا تلعبوا معنا. يلا الولاد يلا. شد مشومك ليجيك ما يكبر مني مشومك. كانت المية المشترك نعمل روم طيحنا 170 مشترك نعمل روم. يلا كده. زادوا 5 مشتركين نسكروا 150. سكروا 160 و 150. واسرق. يلا شباب يلا شباب مش مشترك اشترك فعل انك جرس. خمسة مشتركين نسكروا 150 وعندنا 10 مشتركين. انتم قد هالولاد. صح بابا صح. يلا شباب اشتراكاتكم اشتراكاتكم مش مشترك اشترك وشعل فعلك جالس. هنطلع 170 مشترك نعمل لكم روم المشتركين. يلا يلا شباب ماكس لايك ماكس والله والله.
يلا الولاد ماكس لايك ماكس بارتاج، يلا الولاد. انت هاي احنا كمل كله معلش. اسكرك الباب على خير. يلا الولاد ماكس لايك ماكس بارتاج، يلا يلا الولاد يلا. اللي مش مشترك يشترك ويفعل لنا الجرس. يلا شباب ماكس لايك ماكس بارتاج. يلا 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 مش مشترك اشترك وفعلك الجرس. حطونا اليدين ذاكم الولاد. يلا الولاد نزلوا 4 بونيك هاو يلا. فاكروا 160,000 160,000 خاطر 160,000. فاكروا 160 مشترك يلا. جوز 4 من الناس جوز 4. 4 نسافر 160 يلا. اي صاحبي يروم على قريب. نزلوا 4 مشتركين صح. بارتاجك اللايف. يجونا 4 مشتركين جدد.
صح بابا صح صح، جي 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 الوليد جي جي. قنبل غير كتير. موديراتور تاع شاني الوليد. يلا الوليد يلا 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 يلا. يلا يلا يلا، جبت لك مشتركين حبيبي. فينا من المشتركين يا حبيبي فينا. يلا الولاد نزلوا 3. نزلوا 3 كهو. يلا يلا يلا. يلا شباب يلا، مشترك يشارك فعلينا كجرس. يلا يلا الولاد، مش عاملكم رومة. يلا يا ولد البدري كانت تسمع في اللايف يقول اعمل روم ويبعث لي فيديو المتباز في الميساج. يلا الولاد يلا يلا، مشترك يشترك. 6 7 6 3 5 6 7 0 1 3. النمبر دامي كومبلي. يا وش اسمه هو يا جلولي صاحبي، اللومية عندك مع بيك لازم توصف شكو. يلا شباب يلا، بزينا الروم يلا. روم بيك يا بلال يا صديقي، مش نتعدوا في الروم تو في اللايف بعد نلعب بعد.
يلا شباب، يلا يلا يلا. يا جنبل يا جنبل روم ده. مرة هذا بعت لي فيديو المتبوظ. يا جيفارا يا جيفارا، كانك تتبع في اللايف سبامي غادي الدرس متبوظة. لا بعت لي من قبل لا تدخلني. اللي دي أوال ولاد أوالي. يا جيفارا وخي الكود بريك ايدي. الايدي الولاد الايدي ايدي. 8 0 0 6 9 متبوظ. المتبوظ المتبوظ 3 2 2 3 4 5 6 7 8 9. نعم اللي دي المتبوظ الولاد، انا قاعد نسباميكم فيهم. يلا شباب يلا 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 يلا، مشترك اشترك. تعالى اليدي والمتبوظ تعالوا موجودين.
يلا الولاد، يلا مش مشترك اشترك، فعل انك الجرس. يلا شباب، المش مشترك اشترك، فعل انك الجرس. يلا شباب، يلا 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 يلا. يلا شباب، يلا مش مشترك اشترك، وفعل الجرس. ادعموني يا صديقي، لا ندعمك، لا تدعمني بالله. يلا شباب، يلا مش مشترك اشترك، وفعل الجرس. يلا شباب، يلا مش مشترك اشترك، وفعل انك الجرس. يلا شباب، يلا 17% شهري. يلا يلا اساطير او سي بي قاعدين يدخلوا. ايه كبران هذا. بالرايقة ورا ننصبر. وين سبامي فيو درباد.
بلا لانسي كان قاعد يتفرج جيفورا. لانسي يلا الولاد يلا مشترك اشترك فعلنا الجرس. يلا شاركونا في القناة. يلا شباب مشترك اشترك وفعلنا الجرس. يلا شباب يلا. يا جيفارا لانسي يا جيفارا لانسي كنت اسمع بيه بالله. يلا شباب مش مشترك اشترك شباب انشر انك البث. اتلمت الأحباب الكل رومانسي. لانسي في 22 واحد الروم. نانسي بعت لي رقم قداك 17 ولا 13 هذا. يلا شباب الايدي كل شي موجود هنا. الايدي والمتوسط موجودين الولاد. يلا المزل ما تخليش يدخل ولاد. عشان ما تخليش يدخل. 12 النمرة 12 هاي تفضل. صيصي وصلت لك ام بيت وصلت لك. مش مشترك يشترك الولاد فعلنا الجرس. لانسي يا جيفورا لانسي الله يهديك. انت قلت روح. يا والله يا ودي لانسي صاحبي خاف تشوف حل لايف لانسي.
أصلا من الرول الشر على الخنشور. يا جيبورة يا جيبورة خي كبران شو كل تمت. يا ودي هيا خنشور حلاي لهيك 14 كون 14. صحيح بعتلك انفيتاسيون صحيح. يا أولادي كلموا. اخوي زي باش نخرج منها الروبري هذه. يا أولادي لانسو يا شباب المش مشترك يشترك. زادونا 3 أبوني نوصلوا 100 مشترك. يلا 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 روم نار روم نار الولاد روم نار. اشتراكاتكم شباب اشتراكاتكم اشتراكاتكم ابعث. خلاص فتنا في الروم شباب فتنا. احلى متابعين احلى متابعين. يلا يلا الولاد يلقاني ما يقتلنيش يرحم والديكم. يرحم والديكم يلقاني ما يقتلنيش. يلا الولاد مازالونا 3 مشتركين هنسكروا مستقل. مرة عليه الجمهور كلها طمعانين. ليش عم بديكم يا ولادي راني اخوكم الصغير. سوري صديقي سوري.
والله شباب مش مشترك يشترك يفعل لنا الجرس. مجموعة قتلوا بعضها. يلا الولاد مزنونة تلاقوا مستركين على 160. يلا الولاد سكروا اليوم 160 وغدا نسكر 200. يلا الولاد يلا. صح أيمن صح صح بابا صح. يلا شباب يلا مشترك اشترك فعلنا جرس. رامي اقتلوا الباب. حبيبنا اسمع كارنكو بساعدك يا كارنكو. اوه يلا شباب يلا مش مشترك اشترك فعلنا جرس. يلا شباب يلا شباب هذا هو الرومانس الفاشل.
الرومانسي الفاشل اللي رقم الخريطة شادي. كولومبو يا وحش. مروان صح. هذا قرايت انت وذني يا ملا. انا يا حسين اننا قاعدين. يلا شباب مش اشترك مزنونا 3 شاركين على 160. يلا يلا اشتراكاتكم وانشرونا البث. يلا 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 ده بدكم كل يوم رومات. قولونا في التعليقات. يلا شباب يلا. بالبدري يا كم قطع. يلا شباب مش اشترك فعلا جالس. يلا شباب يلا مش اشترك انشرنا كالبث. هنوصلوا 160 مشترك. واحلى كولومبي. يلا شبيبي يلا يلا مش اشترك فعلنا كالجرس. يلا يلا يلا. ما فتت. هوليجانز جركتي. يلا الشباب مش مشترك يشارك فعلنا كالجرس. قال كولومبي.
هذا هو الكولومبي بالاكا دراغون والاي ام بي الازرق. يدمج بالاحداث بلا 12 يا الهي. يلا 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 يلا. هرج يقتل سكوبار. اي نعم، هرج يفنش سكوبار. يا الهي يا الهي. يلا الولاد مشترك شارك وفعلك الجرس ونشرنا البث. زالونا 3 مشتركين ونواصل 160 مشترك. يا ايوب ايش تحكي يا ايوب؟ ما قلنا انا فعلت التيم نوال. غلطة من إدارة الروم زادة دايرة كل شيء ليميتي. ماشي رومان في آخر. يلا يلا شباب، يلا مش مشترك يشارك فعلنا جرس. من الهلاك. ولا شوي يا معلم. اي نعم، يكونون بيفنش على شخص اخر. هاي من لهيد. يا رد ما برقنا. يا رجل يميني.
صح كل أمي صح. صح يا بابا صح. صح يا بابا صح صح. يلا شباب مش مشترك يشترك ويفعل الجرس. يلا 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 يلا. والله يا جنب الخير زي باش نقص تعبت وتو متعشاتش. ابعتلي يا ولادي شوفوا تولي ما تخرجوليش. مباشر في الكولومبي مباشر. شوي شباب لهنا نكون وصلنا لنهاية اللايف. ان شاء الله نتقابلوا غلبة في لايف بكري صباح بكري ان شاء الله. كان نقول لكم شكرا على المتابعة والى اللقاء. باي باي الولاد.